لا لا لا، ما أعرف إيش بقول بالمقدمة. يلا بدون مقدمات. اليوم جيت أقول لكم شنو ألقابكم. سؤال سخيف صح على صاحبته، مش المجال، تراني طفلة عادية. لا مو طفلة، عمري 11 سنة رايح وجاي، كبيرة كبيرة كبيرة. المهم من ألقابي هي النومة، مريومة، خريم، تشوشة، حمارة، مطية، مالة، غبية. بعد شنو ما أدري، بس أكثريتها الشائعة. من يصير وقت العشاء من ننهي لازم شو اسمه أمي تقول لي تشوشة قومي جيبي وصله. يبوه هسه قمت. مريومة تستخدم من أحد. مريومة يعني من أروح المكان، صديقاتي مريومة. النومة من أروح البيت، أقرابنا أو هيجي النومة. إنما حمارة متى عم تنادين حمارة، إضافة إلى غبية. أصلا أنا غبية من يومي على وش. باي.